السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة العيون الجديدة من أحدث الموديلات السنة دي لعمل شال مستطيل أو مفرش للسرير أو كمان مفرش للسفرة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنستخدم في وحدتنا النهاردة 3 ألوان، لونين منهم بيكونوا ثابتين زي الاسود والابيض هنا، واللون اللي ممكن تغييره او المتحرك معانا هو بيكون اللون الخاص بالسطر رقم 3 اللي انا استخدمته هنا باللون الاصفر. يعني ده السطر او اللون الوحيد اللي ممكن اغير فيه في وحدتي النهارده. بيكون عندك لونين ثابتين، واكتر الالوان المشهوره لمفرشنا او وحدتنا النهارده هو بيكون استخدام اللون الابيض والاسود مع الالوان اللي هي طبعا بيكون في الداخل اللي احنا قلنا مع بعض بيكون السطر رقم 3. السطر رقم 3 ما بيكونش كبير، يعني متاح عندك او ممكن استخدام بقايا الخيوط الموجودة عندك، لكن لازم كل الخيوط اللي بتستخدميها تكون كلها بسمك خيط واحد مع حجم ابرة واحد بتشتغلي بيه للوحدات كلها، علشان ما يكونش فيه سطر مثلا بخيط رفيع وسطر بخيط سميك، الوحدة ايه هتتكعبر معاكي كده وهيكون شكلها مش مظبوط. زي ما احنا شايفين اشتغلت بالاسود السطر الاول، بعد كده الابيض السطر التاني، بعد كده حولت للسطر التالت باللون الاصفر وهو ده اللي ممكن تغييره، ورجعت تاني سحبت الاسود ورجعت السطر اللي بعده سحبت اللون الابيض. طيب في نهاية السطر اصبح عندي كام فراغ؟ الزاوية عندي هنا والزاوية هنا. هنبتدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. لما باجي في نهاية الوحدة ابتدي بقى اشبك الوحدات في بعضها. بيكون عندي بشبك من هنا في المكان دوت في الزاوية كده 1، في الفراغ ده 2 3 4 5، ومن هنا بردك 1 2 3 4 5. هيتبقى لي 4 فراغات في المنتصف، بحيث ان انا محتاجة يكون عندي مربع، لان بيكون عندي المكان اللي في المنتصف ده بيحتاج ان انا عندي يكون في فراغ لازم املاه، فبعمل مربع جراني مكون من سطرين او 3 على حسب طبعا السطر الاخير اللي انت بتختمي بيه، لان احنا ممكن نختم وحدتنا في السطر اللي هو رقم 4 او في السطر رقم 5، او لو حابة تكبري عن كده مفيش اي مشكلة. بنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عاوزين نخلي اللون اللبني نخليه هو القاعدة بتاعتنا، يبقى نبتدي بالفوشيا الأول. في البداية ببتدي أسيب مسافة بسيطة من الخيط وألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية ابتدي أكون 6 سلسلة معايا على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسحب الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5 6. هسيب اخر 5 سلاسل واروح لاول سلسله اشتغلتها، بدخل في الفرونت لوب في الحلقه الاماميه، هسحب الخيط واخرج منها ومن الحله الموجوده عندي على الابره. هبتدي في السطر الاول اشتغل 18 غرزه عمود بلفه. هرتفع سلسلتين، بسم الله 1 2، مش هعتبرهم من العدد، هم مجرد بس ايه سلاسل ارتفاع، وابتدي الف الخيط معايا على الابره حلقه، ولفيت لفه واحده لانه عمود بلفه واحده اصبح حلقتين. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا 2 هسحب الخيط واخرج منه. كده عمود 2 3 4، وبكمل لغايه ما بيكون معايا 18 غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. كده اصبح معانا كام عمود؟ بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. طيب لسه فاضل لنا العمود رقم 18. هنلف الخيط وندخل فراغنا، نسحب الخيط ونخرج. معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هغير فيهم للون الجديد. اللون الابيض اللي زي ما قلنا مع بعض بيكون من الثوابت معايا في الوحده، لكن طبعا مش شرط ان انت تشتغلي بالابيض او بالاسود. انا بقولك هما بيكونوا حلوين فعلا في الوحده قوي، بيدوها شكل جدا مميز، لكن انت تقدري تشكلي الوحدات زي ما انت عاوزه بالالوان اللي انت حباها. بقى في العقده البدايه بسحب الحلقه الجديده من تحت الحلقتين الباقيين عندك على الابره، بسحب بس الخيط اللي انا كنت شغاله بيه شويه عشان طول الغرزه يكون مظبوط. هروح لاول غرزه اشتغلتها، اول عمود بلفه تحت حرف الفي، بدخل وبسحب معايا اطراف الخيوط اللي انا مش هشتغل بيها على الابره، وبسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. كده انا اضفت اللون الجديد وختمت خلاص السطر ايه اللي هو رقم 1. في نفس المكان السطر اللي جاي ببتدي اشتغل بعمود ب2 لفه. هشتغل
1 2 3 سلسلة، وهيكونوا مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة معايا من العدد. فوق كل عمود بشتغل عمود ب2 لفة وبعد منه سلسلة. اما فوق العمود رقم 9 ببتدي اشتغل عمودين ب3 لفة وما بينهم سلسلتين مسافة او 3 سلاسل مسافة. طيب العمود ب2 لفة بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف 1 2 اصبح معايا 3 حلقات الاساسية واللفتين اللي لفيناهم. نفس الفراغ الاول اللي قفلت فيه هو اللي بدخل اشتغل فيه. هدخل اسحب الخيط واخرج، كده معايا 4 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، اسحب من حلقتين يتبقوا 2، هلف الخيط واسحب منه. كده عمود ب2 لفة، سلسلة، تاني عمود فوق العمود اللي بعده، سلسلة، تالت عمود، السطر كله ب2 لفة ما عدا الزوايا ب3 لفة، سلسلة، 4، سلسلة، 5، سلسلة، 6، سلسلة، 7، سلسلة، و8. طيب يا رندا بعد رقم 8 بتعملي ايه؟ بنعمل الزاوية. العمود اللي جاي هشتغل عليه مرتين، وهشتغل عليه بعمود ب3 لفة مش 2 لفة. ما ننساش السلسلة المسافة. هنا بقى العمود رقم 9 ابتدي الف 1 2 3 لفات على الابرة، هدخل فراغي، اصبح معايا كده كام؟ 1 2 3 4. هدخل فراغي واسحب الخيط واخرج، بقوا 5. هسحب الخيط واخرج من حلقتين بتبقى 4، نسحب من حلقتين بتبقوا 3، نسحب من حلقتين بتبقوا 2، نسحب من حلقتين بتبقوش اي حاجة خالص. هنبتدي بقى نرتفع 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة عمود ب3 لفة في نفس الفراغ هو كأنك بتعملي تزايد. سلسلة، وزي ما احنا شايفين كده بتكون اتكونت معايا ايه؟ سحبة العين او الزاوية بتاعتنا. نرجع تاني بقى نشتغل 8 عمود ب2 لفة، يعني نرجع تاني 1 2 لفة بس، واشتغل فوق كل عمود عمود ب2 لفة، وبعد منه ايه؟ باخد سلسلة مسافة كده 1، وبكمل لغاية ما اوصل ايه؟ المكان الزاوية التانية. كده خلصت العمود رقم 8. 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7، 8 فعلا. كده هنشتغل بقى الزاوية 1 2 3، ولازم نتأكد من العدد اكتر من مرة. انا معلش عديت اكتر من مرة بس عشان ورا الكاميرا ومش شايفة كويس. كده عمود ب3 لفة، 1 2 3 سلسلة، كمان مرة عمود ب3 لفة في نفس الفراغ. كده خلصنا الزاوية ايه؟ المقابلة ليها للعين بتاعتنا زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. هاخد سلسلة، وانا كده خلاص خلصت العدد بتاعي. بروح لاول غرزة اشتغلتها فوقيها على طول بقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هي طبعا لسه الشكل مش هيبتدي يتحدد معانا غير بعد ما نبتدي نشتغل بقى السطر اللي جاي. بس هي طبعا شكل العين والحردة بتاعتها بدأت ايه؟ تاخد التشكيل بتاعها. نبتدي بقى نضيف اللون رقم 3 اللي هو بيكون زي ما قلنا مع بعض يمكن تغييره بأي لون احنا حابين. بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة، وبسحب اللون بالشكل ده. بروح بقى لغاية السلسلة بمنزلقة، اسيب اللون الابيض، بسيب منه 15 سنتي، وبعد كده بقص الخيط واخفيه، اخيطه بابرة التنظيف داخل الشغل من الخلف. او ان انا طبعا ايه بتبتدي تسحبيه، بس انا ما افضلش انك تسيبيه وتسحبيه من فوق زي ما انا هعمل دلوقتي. انا بعمل كده بس لان انا مجرد بشرح معاكم الوحدة. لكن في لما بتكوني بتعملي مفرش كبير او شال كبير، فطبعا في كل سطر بشتغله بفضل ان انا اسيب 10 سنتي واقص الخيط وبابرة التنظيف انضف اول باول، واسيب الوحده نظيفه للسطر اللي بعده بردك، وارجع انضف في كل سطر. تنضفي الشغل بتاعك او الخيط بتاعك علشان تشتغلي الوحده كلها على نظافه. هنبتدي السطر اللي جاي بشتغل فوق كل فراغ بيقابلني غرزه كلاستر مكونه من 3 عمود ب2 لفه. تقدري طبعا تشتغليها بعمود بلفه واحده مفيش اي مشكله. هنبتدي نرتفع 1 2 سلسله، 3 سلسله، لاني هشتغل بعمود ب2 لفه، وارتفاع العمود ب2 لفه بيكون 4 سلسله. بقلل سلسلة من الارتفاع علشان ما احسبش السلاسل دي من العدد. تمام يا بنات؟ هلف 1 2 وادخل اسحب الخيط واخرج، معايا كده 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين
اتبقى كده، عفوا كان معايا 4 حلقات، هسحب من حلقتين واسحب من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة مش هسحبها دلوقتي. 1 2 وادخل فراغي، اسحب من حلقتين، الف الخيط واسحب من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة للعمود رقم 2 عمودين كده. ده تالت عمود، 1 2 مرة بسحب من حلقتين كده. معايا حلقة 2 3 4، دي الحلقة الأساسية اللي هي بتكون دايما عندك على الإبرة، و3 حلقات ال3 أعمدة اللي أنا اشتغلتهم لغاية آخر حلقة ما سحبتهاش. هسحب الخيط واخرج من كل الحلقات ال4 واخد سلسلتين مسافة. برجع تاني بكرر معايا على الإبرة حلقة، بلف 1 2 بدخل فراغي، العمود بتجاهله، بروح بس فوق السلسلة، اسحب الخيط واخرج. معايا 4 حلقات، اسحب من حلقتين يتبقوا 3، اسحب من حلقتين يتبقى الحلقة الأساسية والحلقة الأخيرة من العمود الأول. هسيبها دلوقتي مش هسحبها، لفتين واشتغل العمود اللي بعده، اسحب من حلقتين واسحب من حلقتين واخلي الأخير لفتين، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين، اسحب من حلقتين واخلي الأخيرة. بقى معايا 4 حلقات، هسحب الخيط واخرج منهم ال4 واخد سلسلتين مسافة. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لفين يا بنات؟ لغاية ما بوصل للمكان اللي عندي فيه عمودين ب3 لفة ما بينهم 3 سلاسل. رجعت لكم تاني كده، اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 7 8. هنا وصلنا لمكان الزاوية. مكان الزاوية بردك بتكون فيه غرزتين كلاستر في نفس المكان، لكن مش كلاستر بعمود ب2 لفة، هيكون الكلاستر ب3 عمود ب3 لفة، يعني مش ب2 لفة. بمعنى ان بلف 1 2 3 لفات على الابرة مع الحلقة الاساسية بقوا 4. هدخل فراغي فوق ال3 سلاسل، اسحب الخيط واخرج كده 5 حلقات على الابرة. هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقى 4، هسحب الخيط واخرج من حلقتين يتبقوا 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هخلي الاساسية والحلقة الاخيرة من العمود الاول. كمان مرة 1 2 3 لفات على الابرة، ندخل الفراغ، نسحب الخيط ونخرج، نسحب من حلقتين، نسحب من حلقتين، نسحب من حلقتين، 3 مرات بسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخير. تالت عمود ب3 لفة بشتغل لغاية اخر حلقة ما بسحبهاش. اصبح معانا 4 حلقات، بنسحب الخيط ونخرج منهم كلهم زي ما احنا شايفين. 1 2 3 سلسلة في نفس الفراغ، هو كمان كلاستر من 3 عمود ب3 لفة. 1 2 3. اربع حلقات على الابره، بسحب الخيط واخرج منهم واخد سلسلتين كده. بقى بنبتدي نروح، شايفين احنا هنا ده مكان الزاويه عندي بردك اللي هو ايه بيحدد لي العين. هبتدي فوق كل فراغ بشتغل كلاستر من 3 عمود ب2 لفه، الزوايا بس اللي فيها عمود ب3 لفه. اوكي يا بنات؟ اما الفراغات كلها بعمود ب2 لفه لغايه ما بوصل لمكان الزاويه. هنا بشتغل فيها 2 كلاستر بين 3 عمود ب3 لفه وما بينهم 3 سلاسل، وارجع لكم تاني نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني كده، اشتغلنا لغايه ما وصلنا للزاويه، اشتغلنا فيها ب2 كلاستر وما بينهم 3 سلاسل، والكلاستر كانت ب3 عمود ب3 لفه. بعد ما خلصت الزاويه كان فاضل لي فراغ. المفروض ان طبعا السطور واللي احنا بنشتغلها دي بيبتدي في كل سطر معانا بيزيد عدد الفراغات. تمام يا بنات؟ فهنا كان فاضل لي فراغ اشتغلته، بس هنا احنا لما بنشتغل في الفراغات العاديه بنشتغل بعمود ب2 لفه، يعني الكلاستر مكونه من 3 عمود ب2 لفه. هنبتدي نرجع تاني للون الاساسي اللي هو لون القاعدة عندك اللي احنا استخدمناه هنا في الوحدة دي، الفوشيا. بقفل قبل بس ايه اخدنا سلسلتين تمام بغرزة منزلقة، وابتدي تاني اسحب اللون الفوشيا. احنا قلنا مع بعض ان انتوا بالنسبة لكم، انا بس عشان مش عايزة اضيع وقتكم في تنظيف الشغل فبسحب الخيط على طول، لكن انتوا بالنسبة لكم يا بنات تقصوا الخيط وتنضفوا اول باول. هنا سحبنا اللون الجديد، بمشي بقى بمنزلقه لاني بشتغل بس فوق الفراغات، بمشي بمنزلقه لغايه ايه ما اوصل للمكان اللي فيه السلسله. السطر ده والسطر اللي بعده لو حابه تزودي كمان سطور تانية اكتر من كده مفيش مشكله، ببتدي اشتغل بقى بالعمود بلفه واحده بس. هرتفع سلسلتين وبيكونوا معايا مجرد سلاسل ارتفاع، وداخل كل فراغ بيقابلني من الفراغات اللي هي بعيدا عن الزاوية، الفراغين اللي فيهم الزاوية بشتغل فيهم مرتين، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغين دول. اما كل فراغ يقابلني فببتدي اشتغل فيه 3 عمود بلفة بس. ده 1 2 3 وباخد سلسلة واشتغل في الفراغ اللي بعده كمان 3 عمود، 1
2 3 سلسلة لغاية ما بوصل لمكان الزاوية. هكمل لغاية ما اوصل للزاوية وارجع لكم. الله اكبر، الله اعظم، والعزة والدوام لله. هنفصل للصلاة ونكمل لغاية الزاوية ونرجع تاني مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص زي ما احنا شايفين وصلنا لمكان الزاوية. ببتدي اشتغل مرتين داخل الزاوية، 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة واحدة. 1 2 3 2 3 سلسلة. 1 2 3 كمان مرة. 1 2 3 سلسلة مسافة، وابتدي تاني يا بنات بشتغل 3 عمود سلسلة فوق الكلاستر، 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وما ننساش فوق كل كلاستر باخد سلسلة واحدة لغاية ما بوصل لمكان الزاوية عندي هنا فوق ال3 سلاسل. ايوه هنا فوق ال3 سلاسل تمام. ببتدي اشتغل مرتين ب3 عمود بلفة، يعني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ هنا، وارجع اخد سلسلة واشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض، ونشوف كمان بنبتدي نشبك الوحدات مع بعضها ازاي. وبعد ما هنخلص تشبيك الوحدتين دول في الجزئية اللي هنشبك فيها مع بعض، هنبتدي نشتغل شكل المربع ومربع جراني عادي جدا علشان نشبك في الجزئية اللي هي طبعا بتكون في الجزء اللي هي زي ما قلنا مع بعض. انا بشبك كل 4 وحدات مع بعضهم فين، يعني انا عندي كده بيكونوا وحدتين فوق في ال5 فراغات دول من هنا ومن هنا، ووحدتين تحت في ال5 فراغات اللي تحت. في النص هيكون في عندي الوحدة دي والوحدة اللي فوق واللي بعدها والوحدة اللي هنا والوحدة اللي بعدها، بيكونوا لي شكل مربع صغير. ببتدي اشتغل مربع جراني، وانا بشتغل اخر سطر فيه ببتدي اشبك زي ما بنشبك مع بعض ايه في الوحدة بتاعتنا. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر ببتدي امشي بمنزلقة على اول غرزة عشان اقفل السطر بتاعي، وامشي كمان بمنزلقة للغرزة اللي بعدها، وكمان منزلقة للغرزة اللي بعدها، وابتدي بقى اضيف اللون الابيض من جديد. هرجع تاني للون الابيض. يا بنات انتوا لما بتشتغلوا الوحدات انا بشكل في الالوان، لان بحاول اختار الوان تكون باينة معاكم في التصوير في الاضاءة. لكن انا زي ما قلت لكم اللون الابيض والاسود هو معايا بالنسبه للمفرش بتاعي هيكون ثابت. الالوان اللي هتتغير بس هي اللون اللي هو في السطر رقم 3. الوحده دي انا طبعا الوانها مختلفه عندي، بس ده مجرد بس عشان التصوير تمام، لكن انتوا هتلتزموا بالالوان. السطر الوحيد اللي بيتغير هو السطر رقم 3، علشان في بنات بيفتكروا لما انا بغير في الالوان ان هي دي طبعا الموديل اللي انا ايه بقول لهم يعني انهم يعملوا، لان هم في بنات كتير بيحبوا يقولوا لي نعمل باي الوان ونستخدم اي الوان. نمشي بمنزلقة لغاية الفراغ اللي فيه سلسلة، وهنا هبتدي اشتغل فوق كل سلسلة 3 عمود بلفة، واخد فوق ال3 عمود سلسلة واحدة بس مسافة. 1 2 سلسلة، واحنا قلنا مع بعض انهم مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة معايا من العدد. في نفس الفراغ كده 1 2 3 سلسلة مسافة، بسيب تحتها 3 أعمدة وبروح فوق السلسلة بشتغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وبكرر 3 عمود سلسلة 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 3 عمود سلسلة. هنا داخل ال3 سلاسل بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. لكن انا هشتغل لغاية ما اوصل الفراغ ده ونشتغل مع بعض الزاوية دي عشان نبتدي ايه نشبك الوحدات مع بعضها. رجعت لكم تاني كده بعد ما اخدت السلسلة، هنروح بقى نشتغل الزاوية ونبتدي نشبك في الوحدة اللي جنبينا على طول. طيب لما باجي اشبك بشتغل ال3 عمود الاولى، 1 2 3 سلسلة، هاخد منهم سلسلة واحدة بس، واجيب بقى الوحدة التانية اللي هشبك فيها. باجي هنا بالشكل ده ظهر الوحدة ووشها اهو، بنزل من تحت ال3 سلاسل في ظهر الوحدة، هسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، لكن من فوق ادتني المكان اللي هو مكان الغرزة السلسلة رقم 2، وباخد سلسلة كمان، وبكده بيكونوا مكان ال3 سلاسل خلاص احنا اشتغلناه. وارجع تاني في نفس الفراغ اشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 و3. طيب كنت باخد سلسلة ما بين كل فراغ وفراغ، ده لو انا بشتغل ايه الوحدة في السطر الاخير بالكامل. لكن طالما هبتدي اشبك بقى في الوحدات المقابلة ليا، هجيب الوحدة المقابلة ليا اهي، وابتدي يا بنات هروح فين. ايوه انا بشبك ده، انا عايزة الوش ده.
انا شبكت هنا دلوقتي، المفروض دي الزاوية، خلاص هسيب الزاوية لاني شبكت فيها خلاص. بروح بقى للفراغ اللي فوق السلسلة من تحت السلسلة هنا، ده ظهر الشغل يا بنات. هنزل اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم، ادتني من فوق كأني يعني غرزة الحشو دي الحرف الفي الخاص بيها، كأني ادتني سلسلة. والف الخيط واروح لوحدتي هي واشتغل 3 عمود. 1 2 3. قبل ما نبتدي نشبك جديد احنا شبكنا في كام فراغ في الزاوية، وبعد منها 4 فراغات، يعني كلهم بالزاوية بيكونوا 5 كده. 1 2 ده رقم 3. من تحت السلسلة بنزل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو، وارجع اشتغل في الفراغ اللي جاي 3 عمود. 1 2 3. الفراغ اللي ورايا غرزة حشو من تحت السلسلة. يبقى كده اشتغلنا كام، شبكنا كام مرة؟ 1 2 3 4. هنروح هنا في الفراغ ده نشتغل 3 عمود. 1 2 3. هنا ده اخر فراغ هبتدي اشبك فيه، وده كده رقم 5. خلاص مش هشبك تاني، الوحدة دي اتشبكت، الوحدة دي في الاماكن المخصصة ليها. تمام. من الجانب ده بردك يا بنات بتبتدي بتشبكي بردك في وحدات تانية بنفس الطريقة. هنرجع بقى نشتغل 3 عمود. 1 2 3. وهنا بقى هاخد السلسلة. ليه خدت السلسلة يا رندا؟ لاني خلاص هبتدي اكمل بشكل طبيعي، اني فوق كل فراغ بيقابلني هشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة لغاية ما بوصل للزاوية. بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. بصوا زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وارجع 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة، ونقفل هنا في بداية السطر طبعا في اول عمود اشتغلناه. وارجع لكم نشتغل مع بعض المربع ونشوف هنشبكه في الجزئية دي مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني، وطبعا المربع اللي في المنتصف بتشتغلي فيه بنفس الالوان للوحدات اللي انت بتشتغلي فيها. تمام. انا زي ما قلت لكم بشكل معاكم في الالوان مجرد بس علشان ايه تفسير الشرح اكتر. هنبتدي نكون بقى مربع جراني، واحنا كلنا عارفين مربع الجراني الا البنات المبتدئات اللي لسه ما يعرفوش يشتغلوا بيه. هبتدي على 2 من الاصابع، اسيب مسافة من الخيط واكون دائرة سحرية، هلف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش جنب بعض وعكس بعض بشكل حرف الاكس بشكل متقاطع، وارجع تاني للخلف. هلف ايدي الناحية التانية، هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى بكون فوق التانية، هسحبها من تحت الاولى. هلف ايدي وواحده واحده اخرج الخيط من على ايديا زي ما احنا شايفين، واتاكد ان طرفين الخيط داخل الدائره السحريه. خيط البدايه ما بشتغلش بيه صحيح، لكن لازم احافظ عليه عشان نقفل بيه الدائره في النهايه. اما الخيط المتصل بالشله هو اللي ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. معايا على الابره حلقه، قبل ما تشتغلي في الدائره السحريه لازم تقفليها، لانك لو جيتي تشتغلي فيها دلوقتي هتفك معاكي. اسحبي الخيط واخرجي من الحلقه اللي على الابره بغرزه سلسله. طيب هنبتدي نشتغل السطر الاول مكون من 4 مجموعات، كل مجموعه فيها 3 عمود بلفه، وما بين كل عمود كل 3 عمود و3 عمود باخد ايه 3 سلسله مسافه او سلسلتين مسافه. احنا عندنا هنا الزاويه فيها 3 سلاسل، يبقى هشتغل بالثلاث سلاسل. 1 كمان سلسله على سلسله اللي احنا قفلنا بيها الدائره السحريه، ومش هعتبر الاتنين اي حاجه، مجرد بس السناده توصلنا لايه للعمود الاول اللي هنشتغله. واشتغل كده 1 2 3 3 سلسلة 1 2 3. لو انا اشتغلت الزوايا هنا بسلسلتين هشتغل المربع بسلسلتين، اشتغلت الزوايا ب3 يبقى اشتغل مربع ب3. ينفع كده وينفع كده، لكن لازم تكوني في كل وحدة من الوحدات شغالة بنفس العدد زي بعضهم. نرجع 3 عمود 1 2 3 3 سلسلة 1 2 3. كمان 3 عمود المجموعة رقم 3 1 2 و3 3 سلسلة عشان نوصل للمجموعة رقم 4 1 2 3. ورابع مجموعة الأخيرة 1 2 و3 1 2 3 سلسلة. وكده خلاص خلصنا ايه ال4 مجموعات والاربع زوايا. 1 2 3 4 1 2 3 4 زوايا اهم. طب في النهاية بشد بقى خيط البداية الصغير اللي احنا كنا محافظين عليه كويس جدا، نقفل ايه مركز او سنتر الدائرة، لان خلاص الشكل اتحول معايا لمربع.
بروح لأول عمود اشتغلته تحت حرف الفي تحت الضلعين بدخل هقفل بغرزة منزلقة. طيب اما بنيجي نشتغل في مربع الجراني كده خلاص اتكون السطر الاول، ما بشتغلش فوق الاعمدة. مربع المصمت او مربع الاعمدة بس هو اللي بشتغل فوق الاعمدة، اما المربع الجراني بشتغل في الفراغات. عندي هنا 4 فراغات، بمشي بمنزلقة العمود التاني، منزلقة سليب ستيتش على العمود رقم 3، منزلقة لغاية ما وصلت للثلاث سلاسل. فوق كل زاوية من الزوايا الأربعة بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، وهكذا 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. وما بين كل زاوية وزاوية طبعا بناخد سلسلة فوق ال3 أعمدة اللي بسيبهم، سلسلتين مجرد سلاسل ارتفاع مش محسوبة من العدد. وابتدي اشتغل 3 عمود، 1 2 3 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود، 1 2 3. خلصت الزاوية الأولى هاخد سلسلة واروح اكرر في كل زاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ فوق ال3 سلاسل زي هنا بالظبط، واخد سلسلة فوق ال3 عمود. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني هنا في اول عمود من السطر، ببتدي تاني اقفل بغرزة منزلقة وكمان منزلقة على العمود اللي بعده، منزلقة على العمود رقم 3، كمان سليب ستيتش على العمود لغاية ما وصلنا للزاوية، لان احنا زي ما احنا عارفين بنشتغل في الفراغات. طيب احنا محتاجين كام فراغ نشبك فيه؟ 1 2 3 4. تمام يا بنات، فبالتالي هشتغل سطر كمان. طيب انا لو حابة ابتدي اشبك في المكان دوت، يعني هشبك هنا وبعد كده 1 2 3 4، ومحتاجة زاوية كمان هنا، يعني انا ممكن اكون محتاجة ل5 فراغات. تمام، لو انا هتجاهل الجزئية دي وابتدي اشبك في الناحيتين دول يبقى انا هشتغل السطر اللي جاي بس. لكن لو انا هشبك في ال4 دول ومعايا كمان المكان اللي هو اللي فوق ده يبقى محتاجة 5 فراغات، يعني هشتغل السطر ده والسطر كمان اللي جاي. 1 2 سلسلة. طيب هنا بقى المربع اختلف معايا، انا تحت كان عندي 4 فراغات بس اللي هم كانوا 4 زوايا، هنا بقى عندي ال4 زوايا وبالاضافة ل4 فراغات ما بين كل زاوية وزاوية في عندي فراغ. تمام، فبالتالي ببتدي اشتغل فوق كل زاوية من الزوايا الاربعة بردك مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود زي ما احنا اشتغلنا السطرين اللي فاتوا. اما الفراغ اللي بيكون فرداني ده تحت السلسلة بشتغل 3 عمود بلفة مرة واحدة بس فقط لا غير. كده 1 2 3 1 2 3 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ لانها زاوية، 1 2 3 سلسلة فوق ال3 عمود، وارجع هنا بقى ده فراغ عادي بشتغل فيه 3 عمود بس، 1 2 3 سلسلة، ونكرر تاني 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود سلسلة فوق ال3 أعمدة 3 عمود فوق السلسلة، وهكذا تكرري دوت لغاية ما توصلي لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده يا ترى وصلنا للعدد اللي احنا محتاجينه. كده عندي 1 2 3 4، وانا محتاجة مكان الزوايا انا محتاجة 4 فراغات بالاضافة للزوايا الاتنين، يعني محتاجة 6 فراغات. كده 1 2 3 4، يبقى لسه محتاجين نشتغل تاني 1 2 سلسلة داخل الزوايا الاربعة، ببتدي اشتغل مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، باخد سلسلة فوق الاعمدة وفوق الفراغ اللي فيه سلسلة واحدة بس بشتغل 3 عمود سلسلة 3 عمود سلسلة زاوية، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. اكمل السطر ده ومش هشتغله معاكم لان احنا عارفين مربع الجراني وشرحناه مع بعض كتير. هكمل السطر ده وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص احنا كده بنكون وصلنا للحجم اللي احنا محتاجينه للفراغات اللي احنا بنشتغلها. تمام، يعني على حسب السطور اللي هتشتغليها حجم المربع بيكون بنفس الفراغات اللي بتنهي بيها. انا عندي هنا 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 بردك بيكون 5 سطور، نفس عدد السطور بيكون 1 ونفس الفراغات بيكون 1. هنبتدي نرتفع 1 2 سلسلة بشتغل 3 عمود 1 2 3. طيب هنا بقى بنبتدي نشتغل 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس زي ما احنا قلنا مع بعض دايما بسيب سلسلة بتكون هي مكان التشبيك، وارفع المكان اللي عندي هنا في المنتصف. شايفين مكان غرزة الحشو اللي انا كنت شابكة فيها اهي، المكان اللي انا شابكة فيه الوحدتين مع بعض، بنزل من تحته من تحت اهو خالص زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبدخل
هسحب الخيط وهخرج واشبك بقى بغرزة الحشو. انا شبكت فين؟ شبكت الزاوية عندي هنا في المكان اللي انا كنت شابكة ايه الوحدتين مع بعض، وارجع تاني لوحدتي وابتدي اشتغل 3 عمود. 1 2 3. طيب على حسب الاتجاه اللي انا ماشيه عليه، انا دلوقتي الاتجاه احنا بنمشي جهه اليسار، اذا فانا ببتدي اشبك في الوحده اللي بتقابلني على طول. هنا المفروض ان انا اشتغل سلسله فوق ال3 عمود، لا ما بشتغلهاش طالما بشبك، ما بشتغلهاش. ايه الفراغ اللي بيقابلني؟ اول سلسله بتقابلني اهي، انا كده شبكت عند المكان ده، اول سلسله بتقابلني هنا، هنزل واشبك بغرزه حشو. هرجع لوحدتي 3 عمود. 1 2 3. ارجع للوحده التانية من تحت السلسله، اشغل غرزه حشو. كده كم مرة؟ كده شبكنا في الزاوية، وواحد 2 ونرجع 3 عمود. 1 2 3 سلسلة مش هناخدها، ونروح فوق السلسلة للجهة التانية نشغل حشو، ونروح هنا فوق الفراغ نشغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة مش هاخدها، هروح هنا اشغل غرزة حشو، وهنا بقى فوق الزاوية 3 عمود. 1 2 3. طيب 3 سلسلة. انا لو كنت طبعا المفروض ان انا بشبك ال4 وحدات يا بنات كلهم مع بعض، يعني بشبك كده الاتنين اللي فوق وارجع اشبك الاتنين اللي تحت، هنا بيكونوا برضك جايين بالشكل ده زي ايدي كده، واحدة من هنا واحدة من هنا، والمربع دوت بيكون اخر حاجة ببتدي اشتغلها، بشبك بنفس الطريقة اللي انا شبكت بيها الزاوية هنا. يعني انا عندي هنا الزاوية شبكتها فين؟ في الحشو اللي ما بين الوحدتين. هنا برضك بيكون الزاوية هنا لما باجي اشتغل عفوا الزاوية هنا برضك ببتدي اشتغل وانا بشبك ما بين الوحدة دي والوحدة دي، بشبك هنا زي ما شبكت هنا، وبرضك في الزاوية دي ببتدي برضك اشبك ما بين في الحشو اللي ما بين الوحدتين. تمام يا بنات؟ انا دلوقتي ما عنديش وحدات تانية هبتدي اشبك فيها، اوكي؟ فمش هشبك بقى المربع عندي هنا، خلاص انا بشبك فين؟ في مكان الحشو اللي انا ايه بتكون ما بين الوحدتين. هنا 3 سلسلة، وارجع بقى اكمل المربع بتاعي 3 عمود. 1 2 3. خلصت كده الزاوية، السلسلة هاخدها طالما ما بشبكش، باخد السلسلة بتاعتي، هكمل بقى الجوانب بتاعتي كلها لغاية تاني ما ارجع لفين؟ لغاية تاني ما ارجع لهنا. الزاوية دي هشتغلها برضك كاملة زي ما اشتغلت الزاوية دي، اما لما هبتدي بقى ارجع للمكان ده هبتدي اشبك هنا بحشو، هنا بحشو، هنا بحشو، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا مع بعض. طيب الزوايا زي ما قلت معاكم بتشبكوا الزوايا ال4 مكان غرزة الحشو اللي هي بتكون ما بين كل وحدتين مع بعض. لكن بكده بكون وصلت معاكم لنهاية فكرتي النهاردة او وحدتي النهاردة، وكمان المربع اللي في المنتصف. اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ممكن تكوني منها مفرش للسرير، ممكن تكوني منها شال مستطيل، ممكن تكوني منها كمان كارديجان او بلوزة، او نكون منها ستارة بتكون حلوة قوي. اتمنى فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس علشان يوصلكم مني كل جديد، وكمان تابعوا صفحتنا على الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.